وكذا اي بلاصه. تيك توك موالف تشوفني ولا اول مره؟ لا، مرة مرة اخويا شوقي كندخل كنتفرج وصافي، كتعجبني، عندك واحد العقلية زوينة صراحه. لا، تظن انه عندك مكان في ال live ولا شوية خارج الاطار؟ لا اخويا، نزل الا بغيتي، ما عنديش مشكل، انا عندي موضوع ماشي شي حاجه. علاش مباشرة قلت لي نزل اذا بغيت؟ ما على بالك بالاطار العام تاع ال live؟ انا عارف اللي كان اخويا، دابا انا بغيت نقول لك واحد اللعيبة وصافي على القنوات. لا، اللعيبة هذه اصلا، هذه اللعيبة تاني تعلمتها عند التلفزيون الجزائري كي كاع نتعلم في اللهجة المغربيه. اللعيبة هي انه انت على بالك علاش طالع؟ طالع نهضر اخويا، كنشوف انا القنوات ديالنا ما كيهضروش على لا لا، درك انا الامم المتحدة جاي تشكي عندي. ماشي جاي نشكي، دابا حنا عندنا ما تقدرش، كاين لايفات تاعكم تاع مغاربه، كاين ولاد بلادك. تقدر تحكي معاهم. اي فهمتك، اسمح لي لا قطعتك. بغيت دابا من 2015 هكا ولا 2000، مش المهم. كان ومكمل يحكي، هو راه ما يسمعش فيا، انا راني نهضر معاه، هو راه مداير لازم يعبر على الشيء اللي بداخله. بغيت نقول لك حنا دابا حنا القنوات ديالنا ما كيهضروش. واش ندير؟ OK، راه قلت لي القنوات المغربية ما كنتش على بالي، على فكرة اول مرة نعرف المعلومة هذه. والله العظيم عندنا 15 قناة ما عمرهم. إيه انت شوف، انت كنت نستنى فيك، اسمع، حياتي كاملة نستنى خويا، ما عرفناش علاش زعما. ايه، حياتي كاملة نستنى فيك تجي تعطيني المعلومة هذه، واليوم تغيرت حياتي. لا خويا شوقي، انا هضرت معاك راك عزيز وغالي، ماشي شي واحد زعما براني. ايه لا لا، وزادت المعزه على بالك. انا واحد، انا مثلا est-ce que في التعليقات، est-ce que كش نهار قلت لكم باللي القنوات الرسمية المغربية عمرها ما تذكر الجزائر؟ jamais قلتها لكم، parce que كنت نستنى في اوتشيحه. انت قشيحه، انت تاني اسمك كيما لا خويا، لا هي العقاب داير اوتشيا وصافي، ماشي سميتي. OK، كنت نستنى في اوتشيحه يجي يعطيني المعلومة هذه. اوتشيحه. واش؟ اوتشيها، اوتشيها ماشي اوتشيحه. اوتشيها. معذرة انني عوجت لك الاسم تاعك العزيز والغالي. لا معليش اخويا، ماشي سميتها اخويا، غير كاتبها وصافي، داخل بها كنتفرج وصافي، ماشي شي حاجة زعما اللي فريا. صديقي، نقدر نطرح لك سؤال؟ مرحبا اخويا، تفضل. شو هو اهم انجاز درته في حياتك؟ اخويا شنو لك، الحمد لله كنخدمو كنصوروا رزقنا، ما كنديوش. لا لا لا، لو كان نقول لك حاجة هكا في حياتك درتها تسجل، يعني انت تعتز بها ودرتها حاجة كبيرة في حياتك. وليت اخويا كنخدم dentiste، تجيك صراحة. وليت تخدم dentiste؟ اخويا. انت dentiste؟ dentiste اخويا، تبغي تصوب شي لعيبة للوالده، الوالد فويا. لا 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 صديقي، صدقني اخر واحد نجي عنده هو انت. لا مرحبا اخويا شوقي، ماشي زعما شي واحد اللي غادي، مرحبا بك اخويا. ما فهمتش، تما قاري عندك واحد الاطار هكا. دوكا لو كان نسقسيك، ماذا استفدنا من المعلومة اللي عطيت لنا؟ المعلومة اللي بغيت نقول لك اخي شوقي، حنا ما كنجبدوهمش وما كيجبدونا. هذه معلومة هذه. ماشي حنا ما كنهضروش عليهم، عندنا 15 قناة في التلفزيون ما عمرنا جبدناهم، هما كيقيروا يجبدونا باش تعرف بنادم مريض دماغه فيها حاجة. لا، وهذه بالنسبة ليك عندي انا دركا معلومة. ماشي معلومة، هما مساكن مرض بينا الله يشافيهم، ماشي ما قلنا والو اخويا. صديقي انت طبيب dentiste وقاري، انا نهضر معاك ماكش تسمع في الهضرة، عندك مشكل ولا اختلال عقلي؟ لا اخويا شوقي عادي اخويا، انا كنتفرج فيك مرة مرة، كان السياسة ديالك زوينة، كتهضر نقيقي. نقيقيه؟ كتهضر نقي زعما، نقي كتهضر زعما، هضرتك زوينة، هضرتك. من كازا انت اخويا؟ لا اخويا انا فاس اخويا. يا لو كان غير ما قلتش فاس، انا فاس عزيز عليا. مرحبا بك فاس اخويا، المدينة الفقاس تبغي. c'est bon، فاس هي المدينة الوحيدة اللي مش راح نزورها باش ما نتلاقاش بك. اسمع، واذا رحت لشي بلاد خبرني باش ما نروحش للبلاد هذيك. لا معقودة، جد ضرب معقودة صاحبي في السراع تعجبك. حتى الكلام تاعك ما فهمتش، غريب جدا. شكرا ال dentiste وربي يكون معنا. ويا اسمح لي اخي شوقي، تحياتي لك من فاس، الله يحفظك.